صباح النور البنات، صباح الخير، صباح التيسير. كي صبحتوا؟ كي درتوا؟ كي غاديين مع رمضان؟ المهم دابا راه ماشي الصباح، هادشي راه مورا الظهر. غادا خارجه البنات، لبست عبايتي، غادا خارجه للسوق، غندير واحد الدويره في صاقه ضروري ونمشي نتقدى شوية الخضره. المهم الماعن راه مغسولين، الكوزينة ما مطرفاش ولكن الماعن مغسولين. اجي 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 اجي، بش بش بش. نتوما هو غيسبقني الكوزينه. شوف ها هو البنات، شو كيتسنى فيا مصطفى. صيدتي. يلا سير دخل. شوفوا اللعبة ديالو، هذاك راه الحولي ديالو، عزيز يلعب به. اجي اجي، ما باغيش نديرو يمشي بلاصة الماكله. عرفتو، عارف الكوزينة بلاصة الماكلة خطير. اشنو المهم هنا جبت الخميره بلديه، هي كما كتشوفوا هذه البنات. انا راني غادي نخدم بها اليوم كلها، وغندير معكم وحده مورا الفطور ونوريها لكم. هذه راه كتوجد في 12 ساعة هاد الخميره. انا جبتها باش نعجن خبيزات البنات بالخميره البلديه. هنا راني قاديت المشيش الماكلة ديالته، درت ليه شوية خيزو ودجاج وشوية بطاطا غنحطها ليه. الماعن مغسولين، كلشي مغسول، هانتوما كلشي مغسول، يعني الدنيا مطرفه، ما عنديش الماعن. وكاينه نهيله خلاص. هادي واحد الحويمضه هادي كما قلت لكم بهاد الماعن مغسولين، ما عنديش الماعن بزاف. غنمشي نتقدى دابايا. اشنو بغيتي؟ ها ايه نمشي نتقدى ان شاء الله وندوز لصاكا، لقيت شي حاجة. المهم نشوفوا كاين شي عروض، لا كاينه شي حاجة ونجيو. هاد الغلاقه قرعتها تهرست وبقات هي وعجبتني، تعجبني غلاقتها، ما بغيتش نرميها، قلت نخليها، قلت نشوف لها شي قرعه تكون قدها ونديرها ليها. المهم ما كاينش شي شقه كثير عندي اليوم خلاص. نهيله غتكلف بالهيها وانا غنتكلف بهنايا ونمشي نتقدى ونرجع وانتم معايا. هنا راه البصله عندي ولكن لقيتها رخيصة غنزيدها. هذه الصراحة جاب مول الدار من حدا الجامع 3 دراهم البنات، وجاب لي بطاطا ب2 دراهم ونص من حدا الجامع. هنا هاد البصله دايرة 6 دراهم، 5 دراهم. جاب لي هنا ربطه ما عرفتش شحال فيها، حطيتها هنايا. باقا هاد الماكينة ما خدمتش، خليها نحطو فوق منها الخضره. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم غنشارك معكم كاع داكشي دوزتو في النهار ان شاء الله ديالي، غنشاركو معكم. يلا خليكم معايا ما تمشيو فين. صافي البنات انا جيت من السوق، غسلت يديا وغادي ندوز نعجن العجينة. هاد العجينة الصراحة هاد الخبز عجناه لمي بالخميره بلديه، غنخلي منه غير شي جوج خبيزات انايا حيت ما كناكلوش الخبز بزاف في رمضان. درت هنا القمح ودرت الفرينة، وهنا غادي ندير هادي الخميره. هي شوفوا الخميره بلديه راه كتعطل شوية، راه كتعطل، باش نقول لكم ما كتعطلش. بغيتوها ما تعطل زيدوا معها واحد القريصه ديال الخميره العادية. دابا شفتوا انا غير حيت انا دابا باغا نصور خميره اخرى، اما هادي كنزيد فيها الطحين ونزيد عليها الماء ونسد. هي صافي ما كناخذش من هادي، ما كناخذش منها، غير هادشي اللي بقى في القرعة كنزيد عليه الطحين وكنسد عليه الماء ونسد عليه الماء دافي ونسد عليه وكيدير ليا خميره اخرى. فهمتوني؟ صافي. ولكن دابا راه ان شاء الله باذن الله انا غادي ندير معكم خميره اخرى مورا الفطور. واخا هي راه ساهله باللبن، هيكون اللبن ديال العروبيه، ما تاخذوش داك اللبن اللي كيتباع في الزنقة كيكون ما عرفت. المهم انا كنبغي نخدمها باللبن العروبيه. دابا راه تجاني جاتو ليا سعيدة مسكينه هكا، صيفطها ليا الوالد ديالها، عطيت به اللبن، عطيت به الخميره. صافي يلا خليكم معايا. انا راه بديت كنخلط البنات، عاد رجع هنا. شوفوا هنا درت شوية الملحه، شفتوا البنات؟ درت هنا شوية الملحة صافي، وغنبدا نخلط هكا. هنا عندي الماء دافي. صافي البنات جمعتها، انا غندير لها غير شي رشيشات. صراحة انا الخبز اللي كيكون فيه القمح اولا الشعير ما كيعجبني نعجنو بيدي، ولكن الصراحة عجينه اليدين ما كاينش ما احسن منها. غادي نبقى نزيد ليها غير رشيشات رشيشات صافي، غير واحد شوية ماشي بزاف، ما دلكوها كاع. القمح كاع ما كيبغي الدليك، هذاك الخبز الاخر اللي كنبغيو نديرو به مسمن ولا البطبوط هو اللي كيبغي شوية الدليك. انا البنات هنا راني زدت واحد شوية الخميره، شوية الخميره زدتها ماشي بزاف، حيت ما غاديش يخمر ليا غيتعطل بزاف. وانا دابا عيطت ليا اختي قالت لي جي مورا الفطور، انا كنت غنخليه يخمر على خاطره، قالت لي اختي جي مورا الفطور باش نمشي عند الخياطة. تصوروا باقا كاع ما درت السياج لديك الجلابه الكحله. اللي حطيت هذيك الكحله بعدا ما جاتش قدي كاع، ما قلتها لكم. الثوب ناقص، ما جانيش كاع في خطره واحده وصافي. قالت لي الخياطه: انا غناخذو وغنجيب لك الثوب. قالت لي كريب من الاحسن، قالت لي ونفصل لك، نجي ديري غير السياج. ونمشي نشد لكم يا البنات شي قنيضرات خيطاتهم. قالت لي اختي، قالت لي خيطت شي قنيضرات، قالت لي باعت فيهم، قالت لي بقاو غير شي لوانات، قالت لي جيت تشوفيهم. انا حيت مشيت داك النهار لقيتها ساده، هي قبل الفطور كتسد، مورا الفطور كتحل. انا واخا بعيد عليا الحال، داكشي علاش زدت شوية الخميره هنا باش يخمر دغيا ونسالي الشقة باش نمشي. انا غنحبس هنا ونعجنو ونديرو في ال boîte يخمر، وندوز نوريكم التقديه اللي تقديت والاثمنه فين واصله. المهم شوية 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 بدات كطيح الخضرة شويه. صافي، من بعد ما كملت العجينة يا البنات، غطيتها، درتها في ال boîte ودرت لها الغلاقه ديالها، ونوريكم التقديه اللي انا تقديت. هنا قديت واحد الشيفلوره، شوف شحال زوينة فنه. خذوا داك المدكوك، عمركم تاخذوا داك اللي تيكون خفيف، هزوها تحسوا بها ثقيله، هذيك فيها ما يدار. خديت هنايا البنات واحد الشيف داك الدنجال، ما عرفتش انا شحال هنا، فايته واقيلا كيلو. المهم انا راه ما سولتش على الشيفلور، سولت على جلبانه، سولت على الليمون. انا تقديت عند مبارك، الليمون قال لي 120 والجلبانه 240 اولا 260، والتلفيفله ما سولتش عليها حيت انا عارفه هو اللي كيدير اثمنه ناقصه في السوق. كنمشي عنده ما كنسولش، يقول لي، كنقول ليه يا خودي يا خودي. والجلبانه سولت علاش؟ حيت ملي كتكون رخيصة كنكثر فيها، ملي كتكون البنات غالية ما تنكثرش. خديت الليمون هنا، ما عرفتش شحال، ما عرفت. المهم بعد الحبات هنا مشيت عند عبد الكريم، واحد الدري اخر كنتقدى عنده، جبت tomates cerises ب8 دراهم والعاديه ب7 دراهم. وهاد البطاطا جبتها يا البنات ب4 دراهم، وكان جابها مول الدار ب2 دراهم ونص من حدا الجامع. الجامع ديما كتكون البنات الخضرة ناقصه. المهم هذه راه جبتها ب4. هنا 3 كيلو تاع بطاطا، هذه فنه في المرقه كتجي خطيره، في القليان ما كتقلاش. انا غنوريكم وحده خديته ديال القليان، ديك ما قلتو شاركها معنا خديجه، كتقلى واعرة واعره، فنه، دايرة 5 دراهم. وما عرفتش داك السيد تقديتها من عنده، ما عرفتوش شنو سميتو. المهم غنوريها لكم، الا لقيتوها نتوما شريوها. هنا خديت الفلفله الحمراء والخضراء هي جوجات، حيت البارح خصتني الخضراء وصيفط من الدار جاب لي 6 كيلو، باقيين عندي ثلاثه. شوفوا شحال زوينة فنه. خديت على ود المسمان، على ود شنو ولا ما لقيتو باش تعمرو، عمرو بالمسمن والبصله. راه شفتو درتو وجرباتو واحد البنية، قالت لي خالتي، قالت لي جا واعر. وغندير معكم واحد الملوي معمر، بغاتو واحد الاخت، كيجي تا هو زوين، غندير فيه شوية كفته، كيجي فن حتى هو، نقدر نديرو اليوم. غير انا غنزيد معاه الفلفله حيت كتعجبني الفلفله. ها هو. صراحة هاد الايام انا كنتسحر غير انا ومصطفى، الا ما كتسحرش، ملي كندير شي حاجة كناكلها غير انا ومصطفى، حتى مول الدار ما تياكلش. هنا خيزو واقيلا 2 كيلو هنا، شوفوا بغيت ناخذ كيلو. الربيع البنات هادو انا كنحماق على هاد الجدوره هادو، كنديرهم في الطاجين فنين. خديت 2 دراهم ديال السميد ديال الربيع وواحد القبطه ديال الباربه، بغيت ندير ديك الشلاطه المخلطه كتعجبني مع الروز. نوريكم البطاطا ديال القليان، ها هي. ايوا يا البنات، ها البطاطا اللي كتقلى، شفتوها؟ هذه اللي كتقلى ما فيهاش الغيس، فيها بحال الرمله، هانتوما التراب ديالها بحال الاحمر، شفتوا؟ راه بعض المرات كتقولوا البطاطا واش كتقلى، يقول لكم كتقلى، ولكن كتجيوها كتلقاوها ما كتقلاش. هذه راه كتقلى غير صفرا كالذهب. دابا نشارك معاكم. خديت هنا 3 كيلو ونص. هذه البصله لقيتها عند واحد مول الكروسه، ماشي السوق، السوق داير 160، عند مول الكراس داير 5 دراهم. مشيت عند مول الدجاج وجاية وتلاقيت معاه وخديت من عنده انا وسعيده. غنوريكم شنو خديت حكه من صاقه بلاتي. هاي هادي، صراحة انا عرفتي مده ما دخلتها، من نهار خرجت الخضاريه ما دخلت هادي، بما ان الخضاريه عندي خديت هادي، ماشي الحشوات، حشوات رجعت الخضاريه. هنا مشيت عند يونس، واحد الدري هنا كيبيع الدجاج، صراحة عنده دجاج زوين، ما فيه لا ريحه لا زفوريه وشي حاجة اللي ما فيها لا ضرابي لا والو. خديت من عنده الدجاج، خديت من عنده كيلو ديال الفخيضات ب 45 درهم البنات، تزادوا حيت الدجاج غالي. وخديت الصدر داير البنات 60 65 درهم، 65، هذا طلع ليا بشي 45. صافي هادشي اللي خديت، نخوي هنايا ونرجع معاكم. خديت البنات هاد الدواز ب3 دراهم، مبقاش عندي الدواز. وخديت هاد العيبات على قبل التحليه، نوريكم هادو، خديت ستة هادو ب10 دراهم الواحد، ولكن الصراحة زوينين. انا عندي الكيسان شوية كبار، هادو اقتصاديين هادو. ها هما البنات. شفتو كي دايرين زوينين. هكا التحليه، نص هكا ونص هكا. ال glace يصلحوا لبزاف د الحوايج، ال glace والتحليه هادو فنين. خديت 6 ب 1200، ب 60 درهم. صافي، نخوي هنا حيت الخبز تقريبا انا حطيته جهة الشمس، يعني شي شوية غادي يخمر. ندير الخضرة للثلاجه نستفها ونرجع ان شاء الله معكم باش نقرص الخبز ونطيبه. هيا البنات، العجينة راها خمرات، دارت باق هذيك البواطه، دارت هكا طالعات. غادي نهبط البنات ديك العجينه، نخرج منها البرد ونقرصها. بالنسبة لهاد الخميره البلدية اللي درت معكم، راه كتخمر بلا خميره الاخرى، غير هي كما قلت لكم الا غتبغيوها للفطور، للغدا في الايام العادية مثلا، ديروها في الصباح بكري شويه، ديك 7 الصباح، 8. الا كنتو غتبغيوها للفطور بحال دابا رمضان، ديروها مع ديك 1 توجد لكم. صافي، بسم الله. عاطيه فيها واحد الريحة فنه. صافي، انا غنحاول دابا ما امكن نخرجها ونخرج منها قريصات، نديرها هنا قراصه فوق الماكينة ديال الماعن. كما قلت لكم، من حد باقا ما خدماتش، منها واصله، منها كل شيء. فين ندز البنات باش نقاد الفطور. صراحة الفطور ما غاديش ندير شي حاجة ديال هكا معجنات وداكشي، اللي غندير غير الحوت. هاد الحوت كان عندي، الراية كانت عندي في فريكو، وهذا l'anchovée جابو مول الدار حدا الجامع. صافي، انا شنو غندير؟ غندير واحد الزعلوك. هذاك الزعلوك راه كيجي شي حاجة ما دايراش، شي حاجة واعرة بزاف بزاف. خصني وقيلا نجيب شي كاسرونه اخرى، هذه صغيرة. المهم انا غنسلق الدنجال هكا بجلفتو، درت فيه تقيبات بال fourchette، ها هما شفتوا، دخلت فيه ال fourchette وغندير الملحه. صافي، وغنسد عليه حتى يطيب. وغادي ندوز نقطع فليفله، فلفلاين اللي جبت، بصله وفلفله ومطيشه، هادو هما اللي غادي ندير في الشرموله، كيجي زوين بزاف. هنا درت غير الملحه، شوية الخرقوم، درت الحامض، الملحة تما وشوية الحامض. صافي، يلا خليكم معايا. هنايا البنات غادي نقاد معكم الزعلوك. تصور انا كنقاد فيه جاني واحد ال commentaire، واحد الاخت بغاتو، قلت انا غادي نحطو ان شاء الله باذن الله. هاد الزعلوك فن فن بزاف وزوين واحد الدرجة ما كتصورش، واعر. خديت البنات البصله والفلفله الحمراء و tomates cerises ياكو، ودرت مليحة، وغنخليهم مع شوية زيت العود يطيحوا ويتشحروا مزيان. ما درت لا عطريه لا والو. والمهم وغادي ناخذ داك الزعلوك اللي انا سلقت، غنحيد ليه الجلدة ديالته وغنقطعو بحال هكا، نقطعو حيت من بعد غادي نشدو نمعكو بديك المعلقة ديال العود، ما غيبقاش باين. مني غطيح ديك الفلفله والبصله ومطيشه، غادي نزيد هذاك الدنجال اللي انا سلقت. صافي، وغادي نزيد البنات العطريه. بالنسبة للعطريه غنقولها لكم دابا: شوية تحميره، شوية الفلفله حارة سودانيه، وشوية الكمون، وصافي، هادشي اللي كاين. وغادي ندير البنات عصيره ديال الحامض في الاخر، واللي ما عندوش الحامض طري يدير الحامض مصير، حتى هو كيجي زوين، يقطع طريفات ويلوحهم. وتا الاخر تا طاب طاب، عاد زدت ليها البنات شوية ديال الربيع وزدت ليه الزيتون احمر. المهم راه كيجي زوين بزاف، راه يمكن احسن زعلوك ممكن توجدوه هو هذا، والله الا خطير وزوين، ما مقلي ما حتى حاجه، زوين. صافي، وهنا راه كنت درت الحوت، غادي ناخذ شوية l'anchovée هي باش غادي ندير ان شاء الله الفطور. غادي ناخذ قبل غناخذ الراية وغادي ندير لها البنات الحامض. هنا دزت العصير، غندوزو ان شاء الله الحوت. هنا خديت جوج حامضات كانوا في الفريغو، كنت واخداها مني كان الحامض رخيص وكنت خديته. غادي نقطعهم دويورات ونحيد ليه العظم ونزيد عليه الماء وغادي نطحنو مزيان. انا ما درتش السكر، واللي بغى يدير السكر يديرو، هو بلا سكر كيجي زوين وبالسكر كيجي زوين، غير كيبقى بلا سكر زعما صحي. اكثر. صافي، وغنصفيه في الصفايه ونعاود داكشي اللي بقى نعاود نرجعو للطحانه ونطحنو مع شوية الماء. المهم خرج ليا شي اترونس، هاد جوج حامضات اللي خرجوا ليا صراحة زوين، بحال شكل الموناضه، يعني هو صحي، ما فيه لا الغاز لا الحلاوة لا حتى حاجة. صافي، من بعد غادي ناخذ الراية، غندير لها شوية ديال الخرقوم، شوية ماشي بزاف، وغندير لها يا البنات شوية الخل اولا الحامض، المهم على حسب، وغادي نديرها مليحة ونرقدها. وهنا راه دوزتها في الطحين وكنقلي فيها. صراحة الراية كتعجبني بزاف، ممكن دوزوها في القلايه الهوائية. البنات انا قليت هنا حيت درت الفريت في القلايه الهوائية. هو يا البنات الخبز شوفوا كيشا، عرفتوا هذا راه ما تقبتوش. صراحة انا كيعجبني داك الخبز اللي ما تيكونش مثقوب، كيجي هكا مشبك. والشي الاخر تقبتو اللي غنعطي لامي، ها هو تقبتو، شفتوا كي جا. ها نتوما يا البنات الخبيزات كي جاو، وعرفتوا ريحه الخميره بلديه عاطيه، واخا درت شوية من الاخرى، اما ملي ما كنديرهاش راه كتجي الريحة عاطيه بزاف. هذا تشهيتو، دابا غنحطو للفطور. ها نتوما شوفوا شحال زوين. صافي يا البنات، هو الفطور ديالنا وجد. صافي، درت الحوت الراية والحوت الاخر لانشوبه، وهاد المسمن كان عندي سخنته، كنت بغيت ندير الحرشه وانا نقول لا درتها ما غياكلوش المسمن، خصني نحيد المسمن من الثلاجة. هذه البنات الزعيليكه اللي جات فنه، درتها في هاد الطويجنات اول استعمال ليهم، وبريت تاي وعصير الحامض كما كتشوفوا. المهم هاد الفطور ديال الزربه باش بغيت نخرج، داكشي باش ما درتش شي حاجة اللي غتشد ليا اليد وغتعييني. غنفطروا ان شاء الله باذن الله ونمشيو للسباته، وهانتوما معايا. صافي يا البنات، غادي نخرج دابا، غتمشي معايا نهيله، باغا حتى هي تشوف هذاك الكيمونو اللي كيسولني على خديجة. خديجة ما بقاتش البنات حدا امي، ما عرفت تحولات، ما عندي عليها حتى خبر. حتى انا كانت سولتني واحد الاخت التعاليق، ما عندي عليها حتى خبار صراحة. صيبت لي العباية زوينة من ديك الوقيته وهي عندي، وكانت صيبتها ليا زوينة. ايوا صافي، غادي نخرجوا دابا. هاد ال bracelet كتسولتني واحد الاخت قالت لي منين خديتيه؟ هذا خديته مع عند حمادة، البنات اللي كيسكنوا هنا في الازهار. حمادة راه كاين في الجرده، صراحة عنده ال plaqué or زوين. وتا هاد السيدة اللي كتبيع جلالب، اللي كتخيط جلال، هي كتبيع plaqué or. قالت لي حنا اختي، قالت لي عندها plaqué or زوين. غنخرجوا دابا ناخذ الطاكسيات، غنطلع لاناسي ونركب من تما سباته. يلا نتوما معايا، نمشي ان شاء الله تما نشد معكم شوية ونوريكم جلابتي، نوريكم الثوب اللي خدات ليا جديد. هانتوما يا البنات نينجا، شوف اش داير، ماشي ليا الزرع، غادي تقوم ليا. اش هاك هاك هاك، اش اش، غنسميه ليو على ليو اللي مشى مسكين. ليو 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 انا اش اش زيد، ها هو. اشنو غتبقى في الدار، رد البال. صافي، هانيا البنات جيت عند الخياطة، لقيتها دارت لي جلابتي، ما نوريهاش لكم تطلع، ولكن دارت لي الفصاله اللي كنبغي. غنشد لكم شوية يا البنات. هاد الجليلبات كلهم من البيعة فاتحة. كلشي اختي. هي راه كانت ساده كتوجد جليلبات. نوريك الالوان. زيدي فاتحه، راه ما كتبانش. شوفوا يا البنات. كنحشم. عرفتي هادي راه كحلة claire، راه هي التليفون مع الضو. هانتي. كاين le choix بزاف. كاين اختيارات بزاف. انت در كلهم نفس الموديل. غير الالوان اللي مختلفه. شفتي؟ فن هادي. حتى la couleur ما بانتش تما بزاف، شفتي؟ هادي شحال طالعه فاتحة؟ هادو البيع. شنو نقول لك، على حسب المتتبعات ديالك 350. لا. 400. صافي، هادو البنات كدير لهم 400 درهم. واللي جات وقالت لي اللي جات من طرف 350، وراه زوينه، الثوب وكل شيء والخياطه وكل شيء. دابا راه وليتي كتمشي تحطي جلابه وما كتصدقش لك. شوفي هاد la couleur. شوفي نهيله، شوفي اللي كانوا هاكي. شوفي نهيله هذيك دايرة ثوب الكريب هذا. الثوب ما تخافيش منه mais بحال اللي جبتي ليا. هي راه جابت لي البنات ثوب اخر لحقاش هو زوين، ما يحبب ما حتى شي حاجة. راه شفت طايح وزوين. طايح طايح. ما يتكم. ها انت شوفي هاد la couleur حتى هي زوينه. وراه زوينة اختي طالعين. هذه تزرزيت. تزرزيت عندنا. تحية للناس الشلوح. عندنا طوينكات وسلسله. تحية للناس الشلوح. فن هذا جاي بحال العنيقيد العنب. اصلا تنقول لها العنبه، oui. زوين. كاين. حيت داك النهار قالت خديجة ما شديتي لنا والو، قلت لهم انا غنمشي نشد لكم. ها شوفي هادو ديال العقيق. فنين. عرفتي الصفرة كي دايرة نهيله؟ شوفي. شوفي الصفرة كي دايرة. باقا فيها جوج غيدخلوا مازال. انا قلت لها اختي خذي الصفرة. قولي الرقم ديالك يا فتيحه. 06 79 60 50 17، فيه واتساب ومكالمه. صح. اللي بغيتو شي حاجة سكرينيوها وتخليها لكم. هادو راه وجداتهم على حسب 27 والعيد. العيد. هاد شوف هاد الموديل. هذا زوين فن. انا طاحت لي على الفصاله اللي كنبغي وهذاك الشيء اللي بغيت، عرفتي؟ مرحبا. ملي جاتني والله حتى فرحت. والكحله باقي ما وجداتش، ديك المخطه باقي ما وجداتش. شو هادي؟ شوف. شو هادي نهيله؟ زوينة فنه. واعرة فنه. والعقيق صبن ورد. لا. فاتحة صبن ورد. على ضمانتك. على ضمانتي. انا اللي هاد كنت الموديل. العقل، قلت لها خدمة واعره. شوفي. حيت حنان كانت كدير العقيق. زوينة تاهي. حتى هاد الزرقاء فنه. هادي ماشي زعما نقول لك انا راه، ولكن اكيد ما تلقاش شي بلاصة لان انا اللي على حساب هادي. كلشي مصايبه. حيت انت انا نوريكم جلال البنات ديال الرسمه، وهذاك اللي قلتي لي شنو سميتو، قلتي لي دابا يلاه ولاو كيديروا البر الشرقيه. البرة الشرقيه، انا نوريها لكم. ماشي زوينة في الكحل. هادي غتلبسي بوحدك. عرفتي حنا اللي حيت هذا le modèle ماشي غنقول لك انا راه احسن ولا هذا، غير ممكن تلقاي عندي شي حوايج تنديرهم من راسي، يعني فاردين عندك انت. تنصايبهم من راسي، ماشي زعما تنقلهم ولا. حنا اللي شناهم قلنا بغيناها في الكحل. شوفي هادي بقات فيها غير وحيده، هادي كان فيها شي خمسة ديال les couleurs، يلا بقاو. عرفتوا غادي. البنات، راني قيست بغيت ناخذ جلابه طالعه، ما لقيتش قدي. فتيحه ما عندهاش مع الغلاط. لا راه انا غلط. راه داكشي علاش. هادي راه ما عطيناش هذه اللي حقها كنت. هكا. هذه اللي قيست. اللي قيستي. قيست البنات. هادي راه غزاله ولكن ما بانتش هكا. قيست واحد الكندورة فنه في الحمر يا البنات. هادو راه غزالين غير ما بانوش هنا. فنينه. فنين. هذه البنات راه مبيوعه، جات واحد السيدة يلا. نيشان ليها. يلا جات. قالت لها راه مبيوعه، خصك تحيدها فتيحه. بقميصه. هادو بقميصه، وهادو حتى هما راه عندهم القميصات ديالهم. هادو. حنان، هذاك القميص اختي واخا ما مصلوحش. حيت فتيحه باقا كتقاد. deux pièces، اييه deux pièces. تا نهيله بغات جلاوه قميصه، كون قالت لها حتى ورا العيد، قالت لها دابا، قالت لها ما غنخيطش. هانتي هادو تا هما راه بقميصاتهم. انت هادي زوينة في الليموني. قيست نهيله. ديالها. كبيرة عليا. كبيره. بالاخص فاش القاقيس مابقاش يجيني حتى هانتي حاجه. شفتو. شفتكم القبيلة شفتكم انا كنت كنقلب. شفتي. عجبوني الكميمات، هاتوما البنات. هما بالقميص. بالنسبة لدابا البنات راه فاتحة ما كتمشيش الخياطه. لا. حابسه. حابسه شعبان حبس. ورا العيد ان شاء الله وغادي ديك الساعه. ولكن هادو راه طالعين للبيع. هادو اللي شفتو دابا راهم مخيطين البيع. disponible للبيع. ولكن باش على حسب تخيط ثوب جديد لا. الترابي حتى هي راه بقميصه، غير باقي ما دخلش. هانتي هادو. زوينة. هادو اللي بقميصهم شحال؟ هادو اللي جا من عندك 600. 600 بقميصهم. قميصهم بالراندا راك شفتيهم. وتا وثوب. هاد الخدمة زوينه. خدمة زوينة نقيه. وهنا شوفيها بلاتي. هادو البرشمان. لا حتى الخياطة شوفي راه داكشي لا رقيق. ميته. ما كنديرش داكشي سواقي ولا شي حاجه. انا زوينه. حتى هي كلهم بقميصهم، غير مازال ما دخلوش شي من القمصان. هانتي شوفي هادو. هادي زوينه. هادي فن. المعلم. هادي كون جات قديه فاتحه. لا لا لا، ماشي قدك. راه باينه، وانا قيست وسع منها ما جاتش. انا راه ديال العنبه، بغيت نهز ليا وحده ناخذهم، ما بقيتش. ما جاتش قدك. كانوا غير شي حاجه. هانتي هادو ثاني راه انا هادو ثاني flocage هذا. flocage. كنصايبو انا، يعني هادي اكيد غتقلبي ما يعني ديالتك هادي. ديالتي. وهادي. ولكن دابا ملي غنحطهم راه غادي وجاني كيشبه لديك الرسمه. لا، الرسمة باقا ما درتش العقيقه، غنوريها لكم كي ندير العقيقه. هذا هو هابط عاوتاني لتحت، وهذه خلاص غير بالبرشمان، هذه باليد نيت. هذه هي زوينه. وكاينه البنات هادو راه بليد. كلشي. عرفتوا انا حمقاتني الخزيه هيا. هذه. اش كديره وتا وحده في هذاك ال vert électrique ياكي. بحال ال vert بحال الصفر. هذاك هو لابسه المانكان، نوريه لكم. هادو راه بليده البنات. شوفوا الكميمات شحال زوينين هادو، شحال فاتحه. شوفوا راه ما غنقدرش نقول لكم الاثمنه كلهم حيت كاين تبارك الله غير بزاف. يجيو غير اللي ولكن راه اللي غنقول لكم الاثمنه مناسبة وبزاف. هذه كاع وبزاف. المانيال راه بزاف. وبزاف. هاي هبطي. هذيك فلومو. الخضر غنديرو هو القدام. البنات هادو، هادي راه اللي بغى simple. راندا simple بلا طرز ولكن فيها القميص. بالقميص ديالها. كلشي فيهم القميص. اللي قلتي لي واحد السمية ما عقلتش عليها. flocage. اييه، شي حاجة صراحة ما كايناش. انا ماشي تنقول لكم انا الافضل، غير المهم. لا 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 لا، وانت عارفه خدمتك. هذه الحصيره. هذا اصلا الموديل اللي ما دائما اللي ما تيموتش. ضروري تخدمي. عندي جوج انا. مع جوج اي عندي. collection ضروري تخدمي. شوفي الصفر مع ال bleu roi. ثاني هذاك le modèle ها هو ثاني بالراندا. عطا الله. هذا la peinture باليد. هذاك الرسم اللي كديري. الرسم فن. باليد. هذا هذه البرة الشرقيه. هذه هي البرة الشرقيه. انا عجباتني، قالت لي دابا ما نخدمهاش لك اللي حتى يفوت العيد. حيت فيه كان خدمة هي والرسم. هي دابا ياكي. tendance، ولكن انا راه تنخدمهم شحال. ياكي. فنو هي درجه قدها تاخذها، صراحة عجباتني، فنه هاد البرة الشرقيه. البرة الشرقية. وهنا هذاك النمر جا غير هنايا، وهنا جاية براندا، فنه. هذه شحال فتيحه اختي؟ انا نسول حيت انا اول حاجة خاصني نسول. كتقلبي. كتقلبي. لا، فنه فنه، حتى الخياطة جاية ميته. راك تعرفي البرة الشرقية شحال دايرة دابا؟ هذه 700. 700. ولكن هذه راها معروف دابا ثمنها شحال داير. وكاين البنات هاد القنادر واسعين. كيجيو بحال drapé، تيجيو تيقدو حتى اللي ضعافات، ماشي غير الغلاظات. حتى الرقاقات كيجيوهم. هذا كاين هاد اللون هذا المطارد، كاين هاد الزواقه هادي ما عرفتش انا سميتها. المهم المهم كتخدم manuel. ياك. حتى هي manuel. هي هذه بحال حتى هي الرسم. manuel. هذا تا هو بحال شكل الرسم، بحال شكل سيراميك. الرسم. وكاينه هادي حتى هي رسم. رسم. هادو شحال هاد القنيضرات؟ هادو 250. 250. solde هادو. هادو بقاو فيهم زوينين. ثلاثة الحبات، ربعتهم بكثر. نقيس هادي وقيله، واخا حيت من الصباح انا نقيس. هادو غير solde. شي حاجة ما جات قدك. هادو غير solde. صح. والله هادو قنيضرات هكايا. تما هادو تما بحالهم ولا؟ لا، هادو 200. 200. كنبيعهم بكثر. المهم اللي جاو قال لي خديجة راه 200. شفتي هادو؟ نهار العيد. هادو هكا. 300. هادي زوينه. هادو 300. هادو رباطي ماشي كمبيوتر. طرز الرباطي هذا. الماكينه، رباطي ديال الماكينة ماشي الكمبيوتر. هذا البنات تا هو طرز الرباطي. هذا الرباطي. هادو بالعقيق. بالعقيق بحال style هادو. اللي قيستي. قيست غير وحده. هادي- راه نوريها لكم البنات. هذيك ولكن ما عريضة جاتش وهذه قدي. بصاله عاديه. ها. كاينين هادو 250. هادي. هادو. هادو بالكمام. هكا كيجيو مخزنيين. كاينه البنات هاد الجلاب، هادي قيست وحده انا ما جاتنيش انا فيهم. هاد الثوب هو هنا وكاين في القب. هادو باقي ما كملاتش. ديال الرسم باقي. كنت داك النهار سولتو، حيت داك النهار سولوني قال لي بشحال كتصايب ديال الرسم، قلت لهم راه ما سولتهاش. هانتي هاد la couleur اخرى، ولكن باقا نزيد فيهم حجيرات رقاقين هنا. هادوك الحجيرات واخا كيتصبنوا كلشي كيبقاو. لا، كلشي كيبقى هو هذا. شحال كديري هادو ديال الرسم؟ مرت خويا حطت عندك ديال الرسم، ياك؟ لا، حطت عندي الرباطي. هاني صورت لكم البنات وبالتفصيل الممل. دابا راه الغد الاخر واحد البنت ولا واحد الاخت بغات تشري hachoir، وعرفتو ديما كتكتب ليا commentaire وكنساها، وحق الله سمحي لي. بالنسبة لي انا كافضل hachoir ممكن هما، شوف عندهم هاشوارات بزاف زوينين. كاينه هادي سولاك، زوينة حتى هي فنه، غير انا كنرشح لك هادي. علاش؟ هادي فيها بزاف د الحوايج. ها انت فيها هذا ممكن ديري بيه الكيكه، وفيها هاد ال bras mixeur ممكن طحني بيه الصوبا، وكلشي inox ما كيصدي ما والو. ها هو راه عندي قديم هذا. وعاد ال hachoir ها هي، يعني شي حاجة اللي غتخدمي بها شحال من حاجه. وتقريبا واش دايرة شي 300 اولا 360، ما عرفتش الثمن بالضبط، والله ما بقيت عاقلة، ولكن زوينه. كطحن البنات كلشي، طحن كلشي، طحن الربيع، طحن الحوت. المهم هادشي اللي كتخدم به، اللي كدير لها hachoir كديرو حتى هي وصافي. وهنا غادي نقول لكم السلام عليكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. خليت لكم الراحة وفي امان الله.